بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز ولي العهد نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الدفاع، معالي قائد الجيش الباكستاني الفريق الأول الركن قمر جاويد باجوا، أصحاب السمو والمعالي، تنفيذا لأمر خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله بمنح وسام الملك عبد العزيز من الدرجة الممتازة لمعالي قائد الجيش الباكستاني الفريق الأول الركن قمر جاويد باجوا، وذلك تقديرا لجهوده المميزة في توطيد وتعزيز أواصر الصداقة والتعاون المشترك وتطوير العلاقات السعودية الباكستانية. يتفضل صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز ولي العهد نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الدفاع بتقليد الفريق الأول الركن قمر جاويد باجوا وسام الملك عبد العزيز من الدرجة الممتازة। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।